لقاؤنا الجديد أيها الأصدقاء هو أننا لدينا مجال معين مبرمج. هذا المجال إنه يبدأ من B6 وينتهي إلى E15. نرى أن هذا المجال له اسم. هذا المجال عندما نسجل فيه أرقام يأخذ فقط من 1 إلى 12 وباقي الأرقام يرفضها والنصوص يرفضها والتواريخ إنه يرفض أي شيء. لنلاحظ التجريب. البرمجة الموجودة هي هنا برمجة القسم الأول والقسم الثاني. القسم الأول تبدأ فيه البرمجة. القسم الثاني محتوات في القسم الأول يبدأ عمله هنا. لنلاحظ ما سوف يتم عندما نسجل في هذه الخلية رقم 2. نضغط انتر. تبدأ عملية التحسس وتقول إذا كان هذا المتغير الذي معرف هنا إذا كان false. لنرى تحققت إنها ليست false. فإذا يتأكد أن المجال المتغير سيأخذ مجال الخلية range input range إن هو اسم المجال الذي تم التسمية عليه. فإذا هذا المتغير يأخذ هذا الاسم ويبدأ التحسس بحلقة 4 أن كل خلية من خلايا الهدف هدفنا هو C6. كل خلية من خلايا الهدف إذا كانت محتوى الخلية بعنوانها تساوي المجال الذي هو من B6 إلى E15 نلاحظ أنها ساوتها. فإذا الفانكشن يأخذ الخلية ويتحسس بموقع الخلية كعنوان. هل هو من ضمن عنوان المجال؟ إذا تحقق فإذا نكون في داخل الإف. داخل الإف تقول إنني سوف آخذ ما تم هنا. سوف يأخذ هذا المتغير سوف يأخذ القيمة التابعة للفانكشن. لنلاحظ الفانكشن ماذا يفعل. يأخذ ما نحن سجلناه ويعالجه باحتمال إذا كان يساوي فراغ أو لا شيء أو إذا كان يساوي ليس رقم وإذا كان يساوي الخانة أو إذا كانت الأرقام إذا كان يساوي أصغر من 1 أو أكبر من 12. فإذا إنها تحققت أنها لا تساوي أي هذه الاحتمالات. إنها رقم 2 ليست أصغر من 1 وليست أكبر من 12. فإذا تحقق الشرط ونعطي لهذا المتغير قيمة true ونذهب إلى الأساسية ونقول لأن هنا المتغير كان لا يحتوي على قيمة. الآن في if داخلية تقول إذا هذا المتغير أخذ قيمة true. نعم إنه أخذها. تحقق الشرط. فإذا المتغير الأول يأخذ قيمة false. تمام. وتنتهي البرمجة. بهذه الحالة وافق لنا على التسجيل في هذا المجال وبرقم 2. لنلاحظ عندما نعطيه رقم 22 ونعطيه انتر نبدأ من جديد ونتحسس بأن المتغير الأول أخذ false ونعطي المتغير الثاني اسم المجال وبذلك تبدأ الحلقة لتقول ما تم تحديده من الهدف هل هو من ضمن العنوان. نلاحظ إنه من ضمن العنوان ونقول الآن سوف نذهب إلى القسم الأسفل لكي نأخذ قيمة لهذا المتغير وهو يأخذ ما نحن سجلناه من 22 ويتحسس إذا كان لا شيء إذا كان ليس رقم
إذا كانت خلية. إذا كانت من الأرقام أصغر من 1 وأكبر من 12 تحقق، فإذا سوف تعطي لنا هذه الرسالة لتقول، فإذا هذا المتغير أخذ نص وانتهت الفانكشن من الأسفل، وعدنا إلى البرمجة الأساسية، وتقول إننا نلاحظ أن قيمة هذا المتغير لم تكن true، فإذا سوف يتجاوز هذه المرحلة التي تنهي البرنامج ويأخذ الاحتمال الآخر الذي هو إظهار رسالة تظهر لنا أن الذي كتبناه بعنوان C7 يحتوي على النص المعين، وتظهر بMS بوكس إن الخلية C7 تحتوي على أرقام بين 1 و12، وبذلك تنتهي البرمجة وتمسح. نرى أنها تمسح وتعود وتنهي البرمجة إلى إدخالات جديدة. فإذا أخذنا احتمال الرقم، لنأخذ احتمال النص، نحن كتبنا حرف ياء. نلاحظ أن الهدف والتحقق أنه في مجال، نعم، هنا تبدأ التحسس. نلاحظ أنها ليست أرقام، فإذا ذهبت إنها لتقول لنا إنها ليست أرقام، وهنا سوف تظهر الرسالة التي سوف تقول إنها ليست أرقام. الرسالة السابقة كانت إنها أرقام لكنها ليست من 1 إلى 12، وتنتهي البرمجة بإنهاء الإثبات. فإذا أخذنا الاحتمال الثالث. الاحتمال التالي هو أن نسجل في هذا المكان. نلاحظ أنها تتحسس لأن الفانكشن يقول إننا في أي تغيير موجود بالورك بوك، فإذا البرمجة موجودة بالشيت 1، أي تغيير موجود به. نلاحظ أنه يقول الهدف الذي تم هل هو من ضمن. نلاحظ أنها تجاوزت جميع السطر لأن الهدف الذي تم تسجيله ليس من ضمن العنوان الذي نحن سجلناه، لذلك تجاوز الفكرة كلها وتجاهل كل الذي كتبناه. فإذا في هذه الحالة إذا أدخلنا تاريخ لنفترض، نلاحظ أنه يأخذ ويقول إن الذي أدخلته ليس رقم، وينهي البرمجة. من البرمجات الجميلة جدا لكي نتحكم بالمستخدم عندما يدخل بيانات في قسم معين ونحدد له الإدخالات التي سوف يدخلها. فإذا البرمجة مفيدة وجميلة تساعدنا في أن نقوي الأسطر البرمجية داخل برنامجنا لكي نتحسس بما يسجله المستخدم وبما لازم أن يسجله المستخدم. نلتقي غدا إن شاء الله في برمجة جديدة. شكرا لمتابعتكم.